اسمحوا لي معذرة يعني. اسمع. وين اشوفك وياهل يدليني بيك، روحي ليلية يمر بيها غرامك ودمعة صارت تشتهيك. ضعت وين؟ بيا محطة، بيا مدينة، بيا مكان، ويا صدر دافي بأسرارك يحتويك. المشكلة شلون انسى حبك وانا حتى عيوني تسألني عليك. المكان اللي قعدنا قام يسألني عليك، الطريق اللي مشينا قام يسألني عليك، والورود الزاهية تغير عطرها لأن يمكن فارقت لمسة ايدك. وين أشوفك وكل شبر من عمري لك بي ألف ذكرى، وانت عمري وهم شفت فد يوم ما حد ينسى عمره. أنا أحس كل الأماكن تحمل بداخلها حسرة. المشكلة وتسأل عليك، ويا أهلي يلاقيني هم يسأل عليك، وأنا شايل ذكرياتي بقلبي جمرة، وصلوا بيدي إلك 100 سلام. الهوى يسلم عليك، والشجر يبعث تحية وقام يسألني عليك، وحتى ألبوم الصور لما يذكرك يبكي ويذكرني بك. وين أشوفك؟ أنا من نشتم عطر حسبالي جيت، واركض بلهفة وبعد ما يلمني بيت، وثار مثل الحلم يخلص لو صحيت وانت ماكو، انت ماكو وكل شيء يسألني عليك. الليل من أسهر أشوفه يلمح ويسأل عليك. كل شيء يهمني، حزني، خوفي، قلقي، وكل ذرة مني هايمة وتسأل عليك. وك والله لو أندل مكانك يمكن عيوني تجيك. من هذا المخلوق، من هذا الكائن، من هذا الإنسان. احنا فقدنا هواي يعني، معذرة أنا حتى اعتذر للمشاهدين والله، بس وهذا جرح يعني يا أخي، مو جرح محمد رحيمي، جرح الكثير من الناس. يعني احنا هسه هواي من الناس اللي انت مرافقهم على كظل، يعني هذا اللي كتبت له انا حقيقه صديق، وهو ابن اختي بالمناسبه، ابن اختي بس انا بعمر واحد. فكنا من نمشي، من اقول لك انه يلاقيني يسال عليك، يعني خطواتنا سوا، ملابسنا سوا، يعني عايش بيت اهله وعايش عندي، يعني عندنا بيتنا وياه، يعني انا وياه ربينا سوا. ابن اختي اسمه علي. ف في لحظة يعني ظروف الزمان راح بالأحداث، يعني بالأحداث الأخيرة. فكانت خطواتي إذا أروح المكان أنا وياه رايحين هذا المكان، أنا قاعدين هنا، أنا ماشيين، أنا كذا. وهاي انطبقت على كثير من الناس.